مرحبا بكم في دار الكتاب والسينما. جدا سعيد بلقائكم. الفيلم ديال اليوم مختلف، الفيلم ديال اليوم مقتبس، الفيلم ديال اليوم تلفزيوني ما كانش تعرض في السينما، وكيهضر على الحياة ديال واحد البطل اللي فيها بزاف ديال الدروس لأي واحد باغي يدير شي حاجة في حياته. مرحبا بكم في قصة حياة مايك تايسون. اهلا بكم. الفيلم ديال اليوم العنوان ديالو تايسون، كان خرج في سنة 1995 لكن ما خرجش للسينما، مشى للتلفازة مباشرة. كان في ذاك الوقت تعرض في HBO، هي اللي مولته وهي اللي عرضته. الميزانية ديالو صغيرة. هذا الفيلم هذا مقتبس، هو كان كتبه واحد السيد في 1989 سميتو خوسيه توريس، اللي هو براسو ملاكم، براسو كان بطل ديال العالم. كتب كتاب على مايك تايسون. خصنا نفهموا شي حوايج. ان الكتاب اللي خرج في 89 كيهضر على مايك تايسون من الطفوله ديالو حتى 1989، يعني 3 سنين مور ما خدا اللقب العالمي ديالو بطولات العالم في 1986. الفيلم كيسالي الاحداث ديالو في سنه 1992، بمعنى شدوا الكتاب اقتبسوه وحولوه لسيناريو باش كيديروا به فيلم، لكن زادوا عليه بزاف ديال الاحداث. ورغم ان الفيلم فيلم تلفزيوني وخرج في 95، لكن مازال حد الان كيدير ضجه، وحد الان الناس كيستمتعوا به متعه كبيره. علاش؟ لان الممثلين كلهم الاداء ديالهم مقنع، كلهم بلا استثناء، من مايكل جي وايت اللي يلعب شخصيه مايك تايسون حتى الاصغر دور ثنائي في الفيلم، كله تمثيل مقنع وكيحكي الحياه ديال مايك تايسون بواحد اسلوب واقعي. في الحقيقة القصة ديال مايك تايسون قصة ملهمة، لأنه طفل الفقر الشديد، الحي اللي كبر فيه حي خطير فيه الجريمة، هو براسو كان مجرم. لأن مايك تايسون، وهنا بغيتكم تصوروا هذه الهضرة اللي غنقولها لأنها مهمة بزاف، لأن كنتسائلوا كيفاش واحد جا من هذاك الواقع ديال البؤس والفقر والجريمة والحبس حتى ولا خرج راسو من ذاك الوسط، ولا أغنى رياضي، ولا عنده الفلوس، ولا كيسكن في قصر كبير، طوموبيلات اللي بغا. شنو الحوايج المهمه في حياه مايك تايسون؟ هاد مايك تايسون باش كان وصل لسن 13 سنه، وانتبهوا معايا مع هاد القضيه بزاف. 13 سنه شحال تصوروه مشى للحبس؟ شحال؟ 5 هاد المرات، 10 هاد المرات؟ لا، مايك تايسون والسن ديالو 13 سنه مشى للحبس 38 مره، داخل خارج داخل خارج. تصوروا معايا، الطفل مازال ما عارف حتى حاجه في الدنيا، لكن خيط له هاز الفردي وضارب به ومهدد الناس وصارخ، وكان تيتسنى الناس حتى يمشي يعمر الطوموبيله بليسونس ولا يجبد البسطام، يخلص شي واحد في الحانوت يخطف ليه البسطام ديالو يمشي كيجري. هذا هو مايك تايسون. والفيلم كيعطي القيمه لواحد الرجل اللي حول الحياة ديال مايك تايسون من واحد الإنسان اللي كان احتمال حياته كلها تكون داخل خارج من الحبس، ولا يموت في الحبس، ولا يقتلوا شي واحد برا، شدو ورد منه بطل العالم. لأن باش كان مايك تايسون في الإصلاحية ديال الأحداث في الحبس، شافوا واحد الراجل سميتو بوبي ستيوارت، شافوا كيدير لابوكس، عجبو، شدو وداه عند الراجل اللي غادي يغير ليه الحياة ديالو، هو كاس داماتو مدرب شهير، كان فايتلو درب واحد البطل عالمي في لابوكس. وشاف مايك تايسون وقال ليه إلا تبعتي هادشي اللي غادي نقول لك راك غادي تولي بطل العالم ديال الملاكمة. كاس داماتو ما عاش حتى شاف مايك تايسون ولا بطل عالمي، ومات في 1985. ومايك تايسون خدا البطولة ديال العالم في الملاكمة في 1986. هذا كان حدث مهم في الحياة ديالو، لأنه أولا كان أصغر ملاكم في تاريخ الملاكمة ديال الوزن الثقيل. في عمره 20 سنة خدا بطولة العالم ديال الوزن الثقيل اللي عمرها ما طرات في تاريخ الملاكمة. منين مات كاس داماتو كانت في الحقيقة هي بداية نهاية المشوار ديال مايك تايسون، رغم أنه ربح بطولة العالم في 1986 وزاد أكدها مرة أخرى في 1987، لكنه غادي يخسر خسارة نكراء في 1990. وهنا شنو هي الدروس؟ علاش مايك تايسون خسر ديك الخسارة النكراء في طوكيو في 1990؟ وخصنا نعرفوا بزاف ديال الحوايج. ان هذاك البطل باستر داغلاس اللي هزم مايك تايسون في 1990 هزيمة نكراء، هو براسو ما كانش طايق بأنه غادي يغلب مايك تايسون.
كان تيقول للناس الا شديت مع مايك تايسون الجوله الاولى ما قالها حد لحد، فهو براسو ما كانش عنده الثقه انه غادي يغلب مايك تايسون. لكن هنا شنو طرا؟ منين مات كاس داماتو في 1985 ما بقاش داك العنصر اللي كيضبط مايك تايسون، لان مايك تايسون كان خصو اللي يضبطو، خصو شي واحد اللي يفرض عليه لا ديسيبلين، ديك النظام الرياضي وديك الحياه ديال الصرامه اللي كان فارضها عليه كاس داماتو. كان تيفيقوا مع 4 ديال الصباح يتريني ويرجع ينعس عاوتاني مع 6 وعاد يفيق مع 9، فكان داير ليه نظام من لاصال للدار، من الدار لاصال. ما بقاش هادشي في الحياه ديال مايك تايسون، لان مايك تايسون كان شي شويه بحال بغيتي متوحش، ولد ديال الزنقه، ولد ديال الغابه، مولف بالجريمه، مولف بالعنف، مولف يتعدى على الناس، يخطف البزاطم. فداك العنصر اللي كيبدا يضبطو وكيشدو وكيفرض عليه النظام صارم ما بقاش، فولا كيدير اي حاجه في حياته. حاجه مهمه بزاف ادات الخساره ديالو. مايك تايسون عمره ما شاف بوه، عاش مع مو حتى هي كانوا كيتعداو عليها بعض الاصدقاء ديالها. فداك العنصر ديال الاب عمره ما شافه. الاب الوحيد اللي كان عنده هو كاس داماتو. وبزاف ديال الناس اللي كيتفرجوا في اللقاء ديال طوكيو شافوا الكومبا ديال طوكيو قال لك لا هذا ماشي مايك تايسون، لانه تحرر ولا كيدير ما بغى. مثلا كان تيجري يوميا 12 كيلومتر ولا كيجري غير 2 كيلومتر، حتى واحد ما كيفرض عليه، كيجي لاصال وقتاش ما بغى. علاش؟ شاف دخلوا الفلوس وشاف الشهره فولا كيدير ما بغى. وهنا دروس للعالم كله ولينا حنا، انك ملي كتحرر من الضوابط، ملي كتحرر من القوانين، ملي كتحرر من شي شويه ديال الصرامه اللي كتنفعك في حياتك، كتولي كدير ما بغيتي. ديك الحريه المفرطه هي سبب الدمار ديالك، هي اللي كتخرب لك حياتك وكتخرب لك المشوار ديالك. مايك تايسون حتى الزواج والطلاق ديالو اللي شفناه في الفيلم حتى هو اثر عليه. منين طلق تحرر حتى من النساء وتحرر من احترام النساء ولا كيدير معاهم ما بغى. جات 91 اتهمته ديك البنت في انه تكرفس عليها، لكن الفيلم ما كياخذ حتى شي موقف. الفيلم ما كيمشيش مع الموقف ديال مايك تايسون اللي كان تينكر انا ما درتهاش، ما مشاش مع البنت اللي قالت لا دخلت معاه الغرفه ديالو في لوطيل وتكرفس عليا. الكاميرا كتحبس في الباب ديال لوطيل، وهذه رساله بغى يقولها الفيلم، انني ما عندي حتى شي موقف، ما غادي نقول لك لا دارها ولا ما دارهاش، نتوما تحددوا، نتوما المشاهدين تحددوا. 92 هنا كيسالي الفيلم الاحداث ديال 92 ونطق على مايك تايسون بالحبس 6 سنين. هو غادي يدوز غير 3 سنين وغادي يخرج في 95 بسبب حسن السيره والسلوك. هذه ما شفناهاش في الفيلم، لكن هادشي اللي طرا. وغادي طرات احداث اخرى كثيره في الحياه ديالو مور 92. غادي يخرج من الحبس وغادي يحاول يرجع للملاكمه، لكن ما غاديش ينجح، غادي يكون سالا، غادي يكون في الحقيقه 1990 كانت النهايه ديال مايك تايسون. الفيلم المخرجين والمنتجين كلهم كانوا كيقولوا هذا الفيلم ما غاديش يعجب مايك تايسون، لان الطريقه اللي كيهضر بها على حياته رغم انه ما نقل الا الواقع. بالعكس الفيلم بقى في الوسط في القضيه ديال انه تكرفس على ديك البنت، ما خدا حتى شي موقف، التزم بالحياديه. لكن كانوا مخلوعين تيقول لك مايك تايسون ما غاديش يعجبو هذا الفيلم، دار كينغ ما غاديش يعجبو هذا الفيلم. دار كينغ في الحقيقه لعب دور هدام في الفيلم، اللي هو داك مدير الاعمال ديالو. فيما بعد مايك تايسون غادي يتهمه بالاختلاس وغادي غيدعيه على 100 مليون دولار، لكن غياخذ رقم اقل بكثير من هذاك الرقم هذا. واتهموه 5 ديال الملاكمين اخرين ديال الوزن الثقيل، واتهموه 25 ملاكم اخر من اوزان مختلفه، كلهم كانوا يتهموا دار كينغ بانه كيختلس. كل واحد اللي كيلاحظ والمراقبين والناس اللي درسوا الحياه وكيعرفوا حياه مايك تايسون كلهم كيقولوا بان دان كينغ لعب دور هدام في الحياه ديالو. ما كانش بحال كاس داماتو كان تيضبطو، كان باغي ليه الخير وباغي يكون بطل. مايك تايسون وصل الى البطوله لكن ما حافظش على البطوله. فالفيلم كيحكي لك طفوله الفقر، الغنى من بعد الحبس. هذه هي القصه ديال الفيلم، وفي الحقيقه كتختصر الحياه ديال مايك تايسون. الفيلم غتستمتعوا بزاف بالتمثيل. الفيلم مزيان تشوفوه بالنسبه للناس اللي باغيين يتعلموا الانجليزيه، مزيان يشوفوا الفيلم كيهضر بالانجلي، وحاجه مزيانه بزاف موجود في يوتيوب، تحملوا غير بعض الاشارات اللي كاينه، وفي حتى داك السابتايتل ديك الكتبه ديال الحوار. فالشخصيات كلها كتهضر في الفيلم كيهضروا بالانجليزيه، والكتبه حتى هي كاينه لتحت، فممكن
تسمع وتقرا في نفس الوقت، فغادي تساعدك في الانجليزيه ديالك مساعده كبيره. في حقيقه من الدروس ديال الفيلم ان الانسان لو كانت عنده الاراده يغير الوضعيه ديالو وينقذ نفسه من واحد الوسط اللي هو فيه، اللي دائما كيتشكى منه، تيقول لك انا هنا اش كندير، انا هنا علاش انا هنا. القرار بيديك انت. الا عندك انت اراده باش تنقذ راسك من داك الوسط وتحيد راسك من ديك الحاله اللي انت فيها وديك الوضعيه اللي كتشوف انك واحد فيها ولا مجمد وسط منها، انت اللي عندك القدره وعندك الامكانيه انك تفك راسك من دوك القيود، تحيدهم عليك وتنطلق وتحول الوضعيه ديال حياتك. لكن انت خصك تكون الاراده. ومن الدروس ديال الفيلم انك تختار واحد الاستاذ. قد يكون الاستاذ كتاب ديال، قد يكون الاستاذ ديالك فيلم، قد تكون قصيده شعريه، قد تكون مهما كان. ماشي مهم شنو هو الاستاذ، واش بالفعل انسان ولا غير ماده، كتاب ولا فيلم ولا اي حاجه، ولا غير فكره ولا عباره سمعتيها وعملتي بها. اهم حاجه انك تكون عندك انت باغي تغير حياتك. مايك تايسون كان تيفيق مع 4 ديال الصباح. مايك تايسون باش كان في الاصلاحيه ديال الحبس كان تيفيق مع 3 ديال الصباح وكيبدا يتريني. داكشي اللي دار راه ما جاش من فراغ، كان متبع واحد النظام ديال لونطريمون ونظام ديال التمارين، نظام قاسي صعيب وفيه بزاف ديال الانضباط وفيه بزاف ديال الديسيبلين. اذا خاص اراده لكن معها عمل، ماشي غير اراده بلا عمل. عندك حلم باغي دير شي حاجه لكن ما كتعملش ليه حتى حاجه ما كتحقق. كنصح بزاف انكم تشوفوا هذا الفيلم هذا، كتعلموا بزاف. واهم درس ان الانسان ممكن يغير حياته اذا وفقط اذا كانت عنده الاراده وزاد عليها عمل وانضباط واستمرار. كنشكركم على المتابعه. كان معكم عبد اللطيف، الى الحلقه القادمه من حلقات دار الكتاب والسينما.